صلوا على الحبيب قلبكم يطيب يا حبايب قلبي. وتعالوا خشوا عليا بقى يا حبايب قلبي، شوفوا الاكل الجميل الحلو ده بقى. النهارده بقى هنعمل ايه؟ الاكله الجميله الحلوه دي، البصاره الجميله الحلوه، يعني الاكله اللي ايه ده اللي اتربينا عليه، ده الاكل المصري الصميم يا حبايب قلبي، ده الاكل الجميل المصري الحلو، ده الاكل بقى ايه المصري الصميم يا حبايبي، ده اللي المصريين والناس كلها متربيه عليه، يعني اكل مغذي واكل حلو واكل موفر. الناس زي ما انتم عارفين الحاجه غاليه والناس محتاره نعمل ايه، ناكل ايه، نشرب ايه كل يوم، الناس شايله الهم يا عيني والله. دي حاجه حلوه وجميله، وده الاكل بتاعنا الحلو، واكل مغذي واكل جميل واكل بقى ايه. لو سبت الفول انا مش مسؤول، هو ده الفول الايه المغذي الحلو يا حبايبي. وخشوا كده على الايه، يعني حاجه حلوه وحاجه جميله، يعني النهارده كل يوم حاجه شكل كده، والجرجير الحلو بقى ده